مع انه نحن حبيناها يعني، بس الدنيا اذواق يعني، ما بعرف ذوقك غير. اقصى كلمة طلعت من رحمه تجاهك بلحظة غضب شو كانت؟ مثل ما هي قلنا اياها. مثل ما هي. مثل ما هي. انت واحد كذاب. واحد كذاب. بعصبيه. بأي طريقه؟ انت واحد كذاب. لا لا هيك هيك قلت لك اياها. لا مع شيء مع وانت واحد كذاب. يا يلا يلا. وصابتك ولا؟ ايه بعمل هيك يعني، شو بدي اعمل يعني؟ منيح ما صابتك يعني. ومع حق كان ولا شو؟ لا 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 ما كذبت؟ لا، لان هي بتخلق اشياء براسها دراما وبتصدقها وبعدين انا اطيح فيها. حبيبة قلبي. اخر هديه لإلها قديش دفعت حقها؟ ما راح اقول لك قديش، بس كذاب. لا لا قد قد عملت مسلسل وحصلت الاجور، فاخذت كل الاجور مال المسلسل ورحت اشتريت لها الماظ وذهب بيها. نعم. يعني تقريبا قديش وقليل على رحمه. اكيد هيدا شيء اكيد. تقريبا قد بيهمنا نعرف رقم يا محدد يا قريب منه. ما يصير اقول خلاص، ما في، خليها. بس انت يعني اجور مسلسل. شو جمهورنا؟ يعني تحدي؟ لا اجور مسلسل يعني انت تعرف بعد. خلاص يلا على التحدي. الكسندر بعرفك على جوجو ال clown. جوجو مهضوم كثير، مهضوم. بده يعمل shapes بالبالون قدامك هلا، وانت بدك تعمل نفس ال shape اللي عم بيعملها، بدك تجرب تعمل مثله. والوقت هو دقيقة. okay فهم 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 فهمت. okay يلا لك لحظة يا جوجو، لحظة. okay هيدا البالون، بس اعطيك ال top على دقيقة، معنا دقيقة لحتى تعمل نفس ال shape مثل جوجو. حاضرين؟ يلا 3 2 1 top. دقيقة. عم تعصر الغسيل شكلك. اوه okay زبطت، nice. يلا 35 ثانية. ايوه الكسندر، ايوه الكسندر، انا شايفك انت عم تعلمه يا جوجو. برافو برافو. أول مرة ضيف بيخلص التحدي قبل دقيقة كمان. wow، لا كمان أحلى.